اللي دارها بيديه يفكها بسنيه، واللي ما دارهاش بيديه يفكها بلهلا يطريه ليه. غادي نقولوا بسم الله على بركة الله، وغادي نبديو نحكيو واحد القضية اللي فيها بزاف ديال الحويجات واللي غادي نستافدوا بها ان شاء الله. غادي نديروا اللايكات ونبارطاجيو باش نتعلموا. نحكيو على واحد البنية اللي كانت كتقرا، كانت غير هي عند والديها بنت وعندها خوتها الدراري، كانوا ميسورين مستورين الحمد لله، ما عندهمش وما خصهمش. ولكن هاد البنيته كانت زوينة زوينة زوينة، وما كانتش تبغي تقرا وما تبغيش دير مجهود. فوقفت القراية ديالها وهي عندها 16 عام وجلست في الدار مربيه بنت دارهم، الله يعمر ليها الدار، مربيه من داك الشيء الرفيع. الخرجه ما كتخرجش بلا امها، حدو قدو داك الشيء مستور محدود نقي. غتبقى هكذاك في ديك ال système، هي وميمتها وخوتها وباها عايشين كما حنا كلنا عايشين، حتى كدير 19 عام. ملي دير 19 عام غادي يجيو يخطبوها شي ناس غير من المدينة ديالهم، من مدينة جديدة. غادي يخطبوها هاد الناس وهي عندها 19 عام، غادي يتفاهموا بيناتهم يكملوا بالخير، تمشي تسكن مع عكوزتها. ملي تسكن مع عكوزتها يجلس معها الراجل واحد 10 ولا 20 يوم ويرجع لخدمته في مراكش. تبقى تستنى يديها لعندها، تستنى يديها لعندها، والو. السيدة هاد الشهر يجر هاد الشهر، هاد الشهر يجر هاد الشهر، جالسة مع خواتاتو تيتيني اللي عندها بيتها وصافي. بدلات الحيطان بالحيطان، بدلات الحياة بالحياة، كتعيشها مع امها وخوتها، ودركا راه عايشه مع اللويسات. وملي الحمد لله ما كان عندها حتى مشاكل لا مع عجوزتها لا مع الويساتها، والراجل ديالها كيصوني لها مرة مرة، عايشه normal. غادي تكتشف مع الوقت ان عجوزتها اللي ما بغاتهاش تمشي عند الراجل ديالها، قالت لها وليدي علاش تزيد على راسك الكرا وتزيد على راسك المصاريف، مرتك راها هنا وراها مفاهمه مع خواتاتك، خليها في وسطنا. شدتها في وسطهم حتى لواحد النهار غادي يصوني على خواتاتو السيد من بعد ما لقى مرتو طافية التليفون. غادي يصوني على خواتاتو، غادي يقول لهم مالها آية طافية التليفون؟ قالوا له لا ما راهش طافية التليفون، راه كتهضر كل ليلة كتهضر، حنا حسابنا راه تهضر معاك، حنا ما كندخلوش فيها، كنسمعو تهضر وكنسمعو كتكركر، ولكن حنا حسابنا راه هضره معاك. قال لهم لا، شحال من مرة كنصوني لها كنلقى تليفونها طافي. قالوا ليه لا راه الهضرة كل ليلة كنسمعوها تهضر. صافي قطعوا معاه. السيد بقى يضرب الخماسي في السداسي، صبح النبوري عندهم، ما جات تشقشق الضو وما جات تصبح الحالة حتى كان عندها. هي كتعد ناعسه، كتموالفه تفيق حتى 10 10:30، ودار عجوزتها كانوا معاها مزيانين، ما يقولوا لا شقيتي ولا خليتي ولا نعستي ولا فقتي، راها في وسطهم، هما رطوطبين معاها وهي رطوطبه معاهم. غادي يجي يدخل لبيتو، خواتاتو ما دخلوش لعندو، ما تدخلوش فيه. قلت لكم دايرين الحدود تبارك الله عليهم وتبارك الله على اي ناس دايرين بحالهم. غادي ينوض يبقشش، يصوني على التليفون يلقاه طافي. غادي يقول اعطيني تليفونك، غادي ترفض، اين ترولها يلقى التليفون فيه la puce، يعاود يصوني بالتليفون ويلقاه طافي. ناض بقشش في ديك البيت، بقشش لقى la carte SIM la puce نتاع التليفون حيدتها، اذا دايرة تليفون دايرة رقم اخر. يفتحو يبقشو يلقاها كتهضر مع من الله اعلم، هضور في التليفون les appels بالسوايع والميساجات بالسوايع. ايوا هنايا غادي يقولها جمع بنت الناس حويجاتك ويلا. غادي يمشي يديها لدارهم وتبارك الله عليه وعلى التعامل، داها لدارهم ما ضربها ما خدش فيها، ما قال لها طابت، ما قال لها حتى جمعي حوايجك. جمعت اللي بغات من الدار، خداها وصلها لدار باها، قال لهم ها مكان ها مكان ها مكان ها مكان، ودروك انا بنتكم ما عندي ما ندير بيها، تتنازل على حقوقها نطلقها. ما بغاتش، خلاها في المحاكم تتجرجر، تطلع تنزل تطلع تنزل، سنوات وهي طالعه نازله، وما بغى يطلق، ما بغى يصرف، ما بغى يدير حتى حاجة، وراكم عارفين. بقات هكداك من لقاتها ماشي في الصالح ديالها، والسنوات راهم غي يمشيو لها يتسرسبوا على باطل. اش غادي دير؟ ما دير، غادي توافق على الطلاق الاتفاقي وغتطلق هي وياه وتنفصل وتبقى في دارهم. عائلتها ما عجبهمش الحال، ما عجبهمش التصرف تاع بنتهم. ما رضاوش. فديك الحراسة اللي كانت في الاولى عليها وكانت ما دايرتها زادت دابا الدوبلات، فبقات ما كان لا تليفون لا خروج لا aller لا retour والو، الدار هي الدار. كانت عندها واحد عمتها، عندها ولادها مزوجين وعايشين على برا، وعمتها ماشي في الدار البيضاء، ماشي في الجديدة، عمتها في الدار البيضاء. كانت كتجي عندهم تقعد سيمانة 3 ايام كل مرة وهي ورشوقة. شافت البنت جالسة هكاك، قالت لامها، قالت لها خليها تمشي معايا تبدل شوية الجو، راها قانطه بنيتي تمشي معايا. قالت لها بينك وبين خوك، خلاك خوك تديها، هي عندك انت راه بنتك. استأذنت السيدة من خوها، وافق ليها. دات البنية لعندها، بقات حاضياها مراقباها، تخرج معاها تدرج معاها تطلع معاها تنزل معاها مونسة معاها. وديك البنية مرة مرة كتخرج تشري داكشي من الحانوت، خبيز حليبه فرميجات دوك الحويجات تاع الحانوت. هما كان en face ليهم واحد lavage تاع الطوموبيلات، فهي كانت كي كطل كتشوف واحد السيد واقف تما، كان في الثلاثينات من عمره، واش 34 واش 35. ايوا راكو عارفين النظارات، التليفون ما عندهاش، ومن يولي عندها عمتها راقبه على كلشي، كتعطيها تهضر في تليفونها. بقات كي تخرج للحانوت كيتبعها هكذا، مرة كل يوم مرة كل يوم، تبادلوا الرقم، عطاتو رقم عمتها، استأذنت عمتها، بقات تهضر معاه، تعرفت عليه. قال لها انا كنت كنتاجر هكذا على خفيف في المخدرات وتقبضت وجلست واحد العام في الحبس، ودابا عفا الله انا ما مستعدش نرجع للحبس، ولكن انا باقي مبلي كنتعاطى ديك الحاجة وكنتعاطى ديك الحاجه، والله يعفو علينا، انا ما كرهتش نوقف البلية. هي اللي كيقولها لها كتحكيها لعمتها، متصاحبه هي وعمتها، كتحكي مع عمتها. قال لها انا ما باغيش سميتو، انا ما باغيش تصاحب، انا باغي الزواج، انا كري دويره على القد، خدام كنجيبها بالحلال، انا باغي نتزوج. عمتها قالت لها ولد بنيتي انت déjà مطلقه وهذا ما صالحلكش، déjà مبلي و déjà محبس و déjà كدا. قالت لها والو، نونو كحل عيونو، انا راني نتمشى في الثلاثينات وانا ضاعت من عمري شحال من الاخر، وانا الزواج الاول كان تقليدي وهذا عجبني وبغيته ومتفتح وكيقول لي كلشي. صافي بقات تقنع في عمتها حتى وافقات عمتها. ملي وافقات عمتها قالت لها عمتي كنمشيو لدارنا انت قوليها الوالدية. قالتها الوالديه، قالت لهم راه باغي واحد يخطبها. ضربهم جن، كيفاش بغى يخطبها؟ خليتيها تصاحب؟ قالت لهم لا، اوه ما كانش هادشي منه، السيد en face لينا شافها كتدخل معايا وكتخرج معايا. ما قالت لهمش بلي السيد ضارب الحبس، قالت لهمش السيد داير مبلي، قالت لهم بلي غير خدام في ال lavage، والبنت راه قربت توصل ل30 بحال غادي تحماض، ورا المرا توصل ل40 وتولد. نعرف وحده في العائلة والله الا على 50 ولدت البنت، ربي هو الرزاق الوهاب. المهم قنعاتهم، تزوجات به، جابها لدويرتو، بقات عايشه معاه في مدينة كازا اللي حلات عليها فمها يجيبها لها، يدير لها غير كيل مع القليل، ومها الله فيها تبارك الله، عاشت مع السعادة، ما خانتو ما حتى وزة، عاشت مستقرة، ما بغاتش يتكرر الأخطاء تاع الماضي، عايشة مستورة، عايشة بخير وعلى خير، ما خصها حتى خير. غادي تحمل هاد الشهر، الشهر الثاني، الشهر اللي بعده، حتى بدات تتقال. هي بدات تتقال، قالها الراجل ديالها انا غير بوحدي وكنضل في خدمتي وكنجي عيان من الخدمة ديالي، الخير والمزيان خليك تمشي عند والديك بعدا ميمتك تقابلك حتى تولدي وترجعي لدويرتك. فعلا وصلها للجديده لعند امها، امها فرحات قابلاتها في الحماله ديالها، ولدات البنت، جا السيد فرح بوليدو، سبعو، دار الواجب ديالو. هي هذيك كما دار الواجب في العرس وكبر بها، دار الواجب في السبوع، خلاها مع امها حتى تكمل النفاس ديالها وتجي. ملي كملت النفاس وقالت لي اجا فلان تديني، قالها واخا زيدي ايامات، عاود زادت ايامات، ايوا فلان اجي تديني، وزيدي ايامات، ايوا حتى قالت لي انا صافي خصني نرجع لدويرتي، الله يخلف وجه بركه، وراه فايت شهرين من مور الولادة. وشهرين قبل الولادة لا يزيد كتر نرجع لدويرتي. جداها مع كان يصيفط لها مصروفها ملي كانت عند امها، ما كانش يسامح فيها باش نقولوا الحق حق، كان قايم بالواجب ديالها على اكمل وجه. اتصالات كيسول فيها، كيسول في ولده، كيصيفط لهم المصاريف ديالهم، كانت مرتاحة. غتولي لدارها. ملي ولات لدارها غادي يبقى يبان لها راجلها مبقاش كيجمع معاها، مبقاش كيجلس معاها، مبقاش كيتحدث معاها، مبقاش كيشرب داك لاتاي معاها، مبقاش كيقصر معاها. السيد مشغول، السيد مشغول. هي اللي كاينه كتحكيها لعمتها، قلت لكم مصاحبه مع عمتها وكتحكي مع عمتها. قالت لها عمتها صافي مين راكي شاكه فيه، راه قبيلو تليفون، ما ربما راه شي وحده ظهرت به ولا راه متصاحب، باش لا كانت شي حاجة نعالجوها في البديه. ايوا عمتها وصاتها، قالت لها اللي لقيتيه في داك التليفون تسدي فمك، ما تقولي لك حلا لا بيضة، اجي احكي لي عاد نشوف واش ندير. لقيتيه يهضر مع وحده، لقيتيه يهضر مع ثلاثة، لقيتيه يهضر مع 7 د البنات، غادي تبلعي فمك. هذاك الشيء اللي دارته خلاته هو هي مداري يحط التليفون وما كتقلبوش ليه، عمرها ما قلبت ليه التليفون، وحتى هو ما كيقلب ليها شي التليفون. مع هو ملي تعرف عليها وقالت له المشاكل ما المشاكل اللي طرالي اللي طرالي وطلقت، ما حققش وما دققش عليها. هو اصلا خارج من تجارب كما نقولوا غلط بغلط، وكيقول الله يعفو، باغي الحلال وباغي الاستقرار. صافي سخرت وطلبت منه يجيب شي حاجة لولدهم، هو مشى، هي وقفت حدا السرجم وحلات التليفون ديالو وبقات تبقشش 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 هنا تبقشش لهيه، ما لقات والو، كيهضر حتى مع وحده. وهي تدخل للكالغي تاع التصاور، دخلت للاستوديو تاع التصاور، وهي هنايا تشدها الصدمة، سدات مدام ما قدرت حتى تكمل داكشي اللي شافته. راجلها ما كانش كيخونها مع النساء، راجلها كان كيدير العلاقات مع الرجال، راجلها كان يمارس الشذوذ. هذه الطف طريقه باش نقول لكم، وسمحوا لي على هاد الكلمات اللي كنقولهم. راجلها كان عنده علاقات مع رجال بحالو، ملي شافت داك الوسخ وداك العفن في التليفون ديالو ما قدراتش تصبر له، ما قدراتش تتحمل، ولكن واخا هكذاك سكتات وسدات فمها. هزت ولدها من بعد ما مشى الراجل ديالها، وجات عند عمتها وقالت لها ما كان ما كان ما كان ما كان ما كان ما كان ما كان. عمتها قالت لها عرفتي شنو ديري، جمعي حويجاتك، حويجات ولدك، ما تدبزي معاه، ما تخاصمي معاه، ما تقولي له بيضة، ما تقولي له كحلة، ما تقولي له طابط، ما تقولي له حتركت، اجي لعندي انا نديك لداركم، وديك الساعة انا نهضر مع باك. هذا ما بقات معاه عشرة، هذا حرم في الحرام. صافي قالت لها سيري، مشات هي جمعت حوايجها من الزهر والميمون والسعد الكحل، غادي راجلها يرجع للدار، غادي يرجع للدار، غادي تبان له الحالة ما هي حاله، غادي تسولو، غادي يسولها علاش رجعت، هو يقول لها فين غادية، غادي تقول له غادي نمشي لدارنا. قال لها كان مخلوقه عاد جيتي من داركم. صافي مقدرتش تصبر، قالت لي انا ما نجلسش معاك، انا نمشي لدارنا. قال لها ما تمشيش، انا ولفت ولدي، ما تمشيش بقاي معايا. قال لي انا ما قدتش نبقى معاك، راني دخلت للتليفون ها شنو شفت ها شنو شفت ها شنو شفت. بقى هكذا كما نقولوا يسايس معاها، تستريني ما تستريني. قلت ما عندي ما نستر فيك، انا ما نجلسش معاك، انا نمشي لدارنا، ولا ما خليتنيش نمشي لدارنا غادي نفضحك مع عائلتي ومع عائلتك، انا ما نبقاش معاك، انا حسب ليا راجل الساعة انت خص من هادوك، كلمة مني كلمة منك. هو عنده واحد التورنوفيس جايبوه معاه يخدم به، غادي يضربها به، يضربها للعنق، داك الزاف ما عباش فوت فيها ضربه، طاحت تخرخر في دماياتها، الدم ديالها هكذا خارج. اش غادي يدير ما يدير، حيد التورنوفيس غسلو سد الباب ومشى كمل خدمته. كمل خدمته، مين جا دار روحو ما عرفش باش تبلا، بقى يغوت جمع الجيران الحالة كدا، اجي البوليس اجي الشرطة اجي ويو ويو ها سميتو. ها شريط الاحاطه، ها البصمات، ها التحقيق. قال لهم حقا ما حقا كنت في خدمتي وجيت ولقيتها على هاد الحاله. الباب ماشي مفروع، الباب ماشي مهرس، السيدة دخلت شي واحد، ما يمكنش. غادي يديروا البحث ديالهم، سولوا بحثوا. هنايا غادي تجيهم عمتها، غادي تقول لهم نحكي لكم اش طرا. بنت خويا ها جات عندي، ها ما قالت لي، ها ما قالت لي، ها ما قلت لها، ها ما كان، ها ما كان، ها ما كان، ها ما كان، ودابا انا شاكه في رجلها. هنا كان اتهمه هو. ايوا هنايا غادي يوليو يشدو معاه البحث، ودائما ملي تقتل المراة راجلها هو اللي كيشكو فيه. غادي يشدو معاه البحث، غادي يمشيو يسولو فيه خدمته. كلشي الدراري اللي خدامين في داك lavage قال لهم كان هنايا، الا واحد اللي قال لهم راه قال لي غادي نمشي للدار، شد عليا واحد نص ساعة وانا راجع. قال لهم وراه مشى ورجع. ايوا صافي، هنايا من واجهوه مع عمة المراة، وواجهوه مع الاخر، وواجهوه مع السيد اللي خدام معاه. غادي يبدي يساسر لهم، غادي يبدي يعترف لهم، غادي يبدي يقرر، غادي تسمعوا العجب، العجب غاية اللي خرج ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايبه. علاش كنقول لكم حضروا راسكم؟ علاش دائما كنقول لكم حضروا راسكم؟ كيجي واحد في التعليقات كيقول لك اودي ضربها حبس، تتقد على الحبس، تتقد على المحبسيه، تعيش في وسطهم فيها غير الله يعفو والله يستر، والله يعفو والله يستر. ماشي كلشي ما كنعموش، ولكن كاين اللي تقول لك اودي راني لقيت خويا معمر قمل، كاين اللي كتقول لك خويا جاتو الجربه، كاين اللي كتقول لك راجلي كدا. كاين كيما هذا اش غادي يقول لهم؟ تخيلوا قال لهم انا تبت وتزوجت، ولكن الوقيته اللي مرتي غابت وخرجت من الدار، قال لهم انا ولات في ديك البلية، وليت نمشي مع الرجال، وليت نتصاحب معاهم، وليت يجيو عندي ونمشي لعندهم. قال لهم هذيك البلية تبليت بها في الحبس، هذوك العلاقات الشاده كنت كنديرهم في الحبس. قال لهم وين خرجت من الحبس؟ قال لهم حاولت نتوب وحاولت نولي للطريق المستقيم، ولكن قال لهم ملي مراتي مشات وغابت عند حبابها، قال لهم شهوتي ولات ضرباتني على الرجالة وعلى الاولاد. قال لهم انا ما كرهتش تقعد عند حبابها دائما، قال لهم ولكن هي اللي كانت باغية، انا كنت تبقى مع عائلتها ونتواصل معاها غير بالتليفون اللي خاصها نجيبها لها، ولكن هي ملي بغات ترجع رجعتها. قال لهم كنت عاد نحاول نرجع كما كنت انا وياها، قال لهم ما بقاتش كتبان لي، بقاو يبانوا لي غير رجاله. قال لهم وملي جات وشافت عندي دوك الفيديوهات، قال لهم بغات تفضحني، قال لهم بغات تفضحني مع عائلتي، تفضحني مع عائلتها، تفضحني مع الجيران. قال لهم انا ما بغيتش نتفضح. قال لهم تخاصمت انا وياها، قال لهم انا ما نويتش نقتلها، انا غير داك الطورنويس من كان عندي في الجيب هذاك هو القريب مع، قال لهم العصبية مع كذا، قال لهم باش نسكتها ضربتها به. وراه شحال من وحده كما قلت البارح الوحدة، قلت لها راه كيقول لك راكي مطلقه غير باش تسكتي عليه. والله يجازيكم بخير الاخوات، من تبقاي مدبزه مع راجلك ما تبقايش تضغطي عليه وتحكري عليه، بدلي ساعة برافاي، نوضي خرجي، نوضي طلعي لشي بيت اخرى، نوضي لشي قرينه كحلة. ماشي ضروري كلمة بكلمه، هذيك كلمة بكلمه هي اللي كتخرج على العلاقات الزوجية. ايوا هنايا ملي اعترف بالمنسوب اليه، واعترف حتى بالشذوذ، واعترف حتى بهذا البلا الكحل اللي كيديروا، غادي يقدموه للمحاكمه وغادي تحكم عليه ب 30 سنة سجنا نافذا. وهنايا انا ما غاديش نقول لكم العبرة، دائما كنقول طريق الحرام كلها ظلام، طريق الخير كلها تيسير. ها نتوما كتشوفوا، نتوما قولوا لي العبرة، نتوما قولوا لي الاخطاء اللي دارهم هذا السيد والاخطاء اللي دارتهم هاد السيدة، وهاد المصايب الكحله كيفاش اجتمعت عليهم. هي مشات ويتمت ولدها، وهو مشى ويتم ولده، داك الولد هو اللي ياكلها. فانتوما اللي قولوا لي العبرة والحويجات اللي نتوما فهمتوهم من هاد القصة، واللي يمكن انا ما عرفتش نركز عليهم الضوء بزاف ونحكيهم اكثر اكثر، حيتاش كاين واحد الحاجة كنستحياو ونقولوها ما نقدروش نزيدو نهبشو فيها كما هبشت هي في التليفون تاع راجلها. نهبش تجبد حنش. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، نتلاقاو في جريمة جديدة وقصة جديدة، والسلام عليكم.